بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من منبر استشارات قانونية من النصوص الدستورية الفرنسية، نتمنى راكم بخير خوتي. سمحونا، ce dernier temps je suis en voyage، j'ai profité en même temps l'occasion باش ندعي لكم في السفر تاعي. دعاء السفر راكم عارفين باللي مقبول. دعينا باش ربي يسهل لكم الى ما فيه الخير وربي يفرج عليكم. اليوم الموضوع تاع اليوم اللي رانا رايحين نتحدثوا فيه en bref على واش جا autour du projet de loi et droit d'asile اللي كانت اليوم la clôture تاعو في le Sénat. تاع كيما تعرفوا باللي هذا le numéro de projet c'est 128، وكان جا على خاطر la loi de l'immigration، droit d'asile et une intégration réussie. هذا جا le 6 جوان، وصل le Sénat بعد تعديلات، بعد مناقشات، تم تمرير ولا صادقوا على قانون الهجرة الجديد. بعد l'Assemblée nationale شفنا باللي تاني هما صادقوا على هذا الشيء، وكان فيه اجراءات، تعديلات جديده، و même كاين une chronologie ان شاء الله. مستقبلا راهي le 4 juillet راهم تاني رايحين يديروا يفوتوه على la commission mixte paritaire، ومن بعد عندنا le 16 juillet تاني راهم رايحين يديروا l'adoption du texte، ومن بعد في la fin du mois juillet ou début du mois d'août راهم رايحين يفوتوه، يديروا يكتبوا le Conseil constitutionnel، donc على المجلس الدستوري. ان شاء الله ما يكون غير خير، ان شاء الله ربي يوفقكم، وما زالت ممتده، وان شاء الله ما يكون غير خير، ما تتقلقوش، وباذن الله رانا مؤمنين وربي صبرنا وربي معانا. وانسان هذه غربه ما يليقش يتقلق. toujours كي نهضر مع الناس، soit في ال privé ولا نهضر معاهم par vidéo، راني نقول لهم باللي صبرا جميله، انسان ما يتقلقش، هذه هي. donc السلام عليكم خوتي، ان شاء الله نتمنى لكم الغير خير وربي معاكم. ورانا كي نعاودوا نرجعوا من السفر ان شاء الله رانا تاني نبداو نديروا les nouveaux sujets اللي راهم يستناو فينا. وبارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.